بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. معنا سورة الانفطار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، يعني انفطرت، انشقت وصارت مفتحة لها أبواب تنزل معها الملائكة، ويحصل ذلك يوم القيامة. وإذا الكواكب انتثرت، تساقطت، يعني زالت عن مكانها، فالكواكب تتساقط والملائكة تنزل والسماء تشقق وتزول. وإذا البحار فجرت، يعني اختلطت، صارت مع بعض وصار فيها النيران. وإذا البحار فجرت كما سبق في التكوير، فالبحار تختلط العذب والمالح وتسعر فيها النيران، نسأل الله السلامة. وإذا القبور بعثرت، يعني فتحت ويخرج جميع من فيها للبعث إذا جاء يوم القيامة. علمت نفس ما قدمت وأخرت، هذا جواب الشرط، يعني أن كل الناس يعلمون ما قدموه من خير وشر وما أخروه من خير وشر. فتأخير الخير يكون بصالح الأعمال التي تستمر بعد الموت، وهذا يكون بولد صالح مثلا، أو بعلم نافع، أو بصدقة جارية. المهم أن يذكر الإنسان بعد موته ويدعى له لما له من أفضال على المجتمع. الناس صنفان: موتى في حياتهم، وآخرون ببطن الأرض أحياء. فذكر الإنسان الحسن بعد موته هذا حياة له. واعمل لنفسك وارفع لنفسك قبل موتك ذكرها، فالذكر للإنسان عمر ثاني. وقال ثالث: عمر الفتى ذكره لا طول مدته، وموته خزيه لا يومه الداني. قال تعالى: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. هذا خطاب للإنسان الكافر وحتى المسلم العاصي. حتى المسلم العاصي كيف يتمادى بمعاصيه؟ لا شك أن الشيطان هو الذي يغر الإنسان، والنفس الأمارة بالسوء. بربك الكريم، الخالق الرازق المالك المدبر المحيي المميت، هو الذي ينعم على خلقه سبحانه وتعالى. الذي خلقك فسواك فعدلك. خلقك يعني أوجدك من العدم وأكمل خلقك، هذا معنى سواك. وجعل خلقك متناسق الأعضاء، فالأيدي طول بعض، والأصابع طول بعض، والوجه مستقيم ليس، يعني في أحسن تقويم. في أي صورة ما شاء ركبك، يعني على أي هيئة أراد جعلك سبحانه وتعالى، سواء كنت طويلا أو قصيرا، وسواء كان لونك أبيضا أو أحمرا أو أسودا، هذا كله من الله عز وجل. وكذلك الصفات التي يتصف بها الخلق من الكرم والبخل والشجاعة والجبن والذكاء والبلادة إلى غير ذلك. بعض الصفات تكون خلقية، يعني جبلة طبيعة الإنسان، وبعضها يكون مكتسب. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: إنما العلم بالتعلم، وإنما الحلم بالتحلم. يعني يستطيع الإنسان أن يتعلم إذا بذل الجهد للتعلم، ويستطيع الإنسان أن يكون حليما إذا بلغ الجهد في يعني عدم الغضب، وفي يعني العمل بما يرضي الله عز وجل. قال تعالى: كلا بل تكذبون بالدين. يعني أيها الكفار إنكم تكذبون
بيوم القيامة. وكلا هذه معناها حقا، فهم يكذبون بالجزاء والحساب، يكذبون بالبعث. وإن عليكم لحافظين، يعني الله سبحانه وتعالى يرصد أعمال الخلق بالملائكة. هنالك ملائكة يحفظون الأعمال، وهنالك ملائكة يحفظون الإنسان من الشر. هؤلاء الحفظة هم المذكورون في قوله تعالى: له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. هذا في سورة الرعد. لكن هنا المقصود الملائكة الذين يحفظون الأعمال. قال تعالى في وصف الملائكة: كراما كاتبين، يعني أنهم متصفون بالكرم، هم يكتبون الأعمال، فلا يمكن أن ينقصوا الإنسان ما يستحق، أنهم سوف يعطونه ما يستحقه وما قام به من عمل. فما دام أن الإنسان سوف يعطى ما يستحق، فلماذا لا يعبد ربه الذي خلقه؟ قال تعالى: يعلمون ما تفعلون، يعني الملائكة يدركون بدقة جميع ما يفعله الناس، سواء كانت عملا بالجسم بالأيدي والأرجل وغيرها، أو بالأقوال، أو حتى القلب، فكل هذا لا يخفى، كل هذا لا يخفى. وهذا لا يدل على أن الملائكة يعلمون الغيب، لكن الله سبحانه وتعالى يعني يعطيهم القدرة على أن يطلعوا على ما في قلوب الناس فيكتبونه، وإلا فالغيب لا يعلمه إلا الله عز وجل. يعلمون ما تفعلون. قال تعالى: إن الأبرار لفي نعيم. الأبرار جمع بر، وهو الذي يحسن كثيرا، يحسن بما للخالق جل وعلا، ويحسن بما للمخلوقون، فهو يرحم الخلق ويعبد الخالق. لفي نعيم، يعني هذا يشمل جميع أنواع النعيم البدني والقلبي، ويشمل حتى الدنيا، ويشمل بعد الموت البرزخ. فالمؤمن سبحان الله العظيم منعم في دنياه، منعم في قبره، منعم في آخرته، منعم البدن، منعم القلب، بخلاف الكافرين. وإن الفجار لفي جحيم. الفجار جمع فاجر، وهو الذي فجر يعني بعمله وبقلبه. والجحيم نسأل الله السلامة النار، والنار تطالهم في الآخرة وتطالهم بعد الموت في البرزخ. قال تعالى: يصلونها يوم الدين، يعني يعذبون في النار يوم القيامة، وما هم عنها بغائبين، يعني الكفار إذا دخلوا النار لا يخرجون منها أبدا، مخلدون. وما أدراك ما يوم الدين، ما أعلمك ما يوم القيامة. وهنا للتهويل والتعظيم التكرار، وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك، كل هذا للتهويل والتعظيم والزيادة في التهويل. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. يوم يعني يوم القيامة. لا تملك، ليس في قدرتها فعل الخير ولا دفع الشر، خلاص. ونفس هذه تشمل يعني الخلق، الإنس والجن والملائكة، كل هؤلاء الخلق لا أحد منهم يملك ضرا ولا نفعا إلا الله سبحانه وتعالى، هو المالك للضر والنفع.
قال تعالى والأمر يومئذ لله، فالتصرف بالعفو وبالعقوبة هو لله عز وجل ليس لغيره. أسأل الله بمنه وفضله وكرمه أن يتقبل مني ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.